أهلا وسهلا بكم في برنامج المفكرين اليافعين. هل سنحت لك الفرصة لتجربة لعبة ME3؟ إنها لعبة استكشاف مهني مبنية على الصور، تحدد المهن التي تناسب مهاراتك واهتماماتك. لتبدأ لعبة ME3 للتقييم المهني ببساطة اضغط على زر ابدأ، وستوجهك اللعبة خلال سلسلة من الصور الزوجية. اضغط على الصورة التي تعجبك أكثر من كل زوج خلال عملية الاختيار. بعد أن تنهي التمرين ستعطيك ME3 خيارات مهنية متعددة تتطابق مع اهتماماتك. مع هذا العدد الكبير من الخيارات ستكون فرصتك أكبر بإيجاد المهنة التي تثير اهتمامك. بعد ذلك راجع الخيارات المهنية التي تحصل عليها وطابقها مع أكثر الشهادات الدراسية التي تعجبك. تعمق أكثر في المهن التي تعجبك. تتضمن ME3 معلومات مفصلة عن البرامج الدراسية والمهارات ومتوسط الدخل لكل مهنة. من خلال البحث في الإمكانات المستقبلية لكل مهنة محتملة ستتمكن من اتخاذ قرارات سليمة حول مسيرتك الدراسية والمهنية. هل لاحظت أي مهن في لعبة ME3 للتقييم المهني عليها علامة الشمس؟ تشير هذه العلامة إلى مهن لها مستقبل باهر، مما يعني بأنها مهن من المتوقع أن تنمو نسب التوظيف فيها في العقد القادم. لم تكن نتائجي دقيقة فحسب، بل أعطتني عدة أفكار جديدة عن المهن التي يجب علي أخذها بعين الاعتبار في المستقبل. معرفة الخيارات المتاحة لي في المستقبل كان أمرا وفر لي الطمأنينة وراحة البال. برنامج الغرير للمفكرين اليافعين مليء بالمصادر التي ستهيئك للدراسة الجامعية ولمهنتك المستقبلية. سجل اليوم لتبدأ مسيرتك المهنية الناجحة.